هسه احنا بعدنا على السطح مال الفاتيكان او قبة الفاتيكان. خلي بس اراويكم اني وين كنت قبل شوية. تشوفون ذولي الناس الفوق، وسويت فيديو مخصوص بس عن التسلق مال هاي القمة. بالاضافة اصلا التسلق لفوق هو فد شي وحده، يعني فد شي عجيب. المهم المنظر منه بديع جدا. هاي التماثيل.